مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. اليوم سوف نقدم لكم اسما من الأسماء النادرة والفريدة من نوعها، وهو اسم له من معاني الورع والتقوى ما يجعله اسما فريدا ومميزا. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم تسبيح. تسبيح اسم علم مذكر ومؤنث من أصل عربي، وهو مصدر للفعل سبح يسبح، أي تدبر وتأمل في عظمة الخالق وقال سبحان الله. والتسبيح هو ذكر الله وتعظيمه وتمجيده سبحانه تقديرا وإجلالا عن كل نقص وعن كل ما خلق من مخلوقات سبحانه. قال تعالى تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. سورة الإسراء آية 44. صفات حامل هذا الاسم: إنسان صاحب شخصية قوية ومؤهل لتحمل المسؤولية بشكل واضح ومميز. يشعر المحيطين به ببعض الغموض في شخصيته، إلا أن هذا يعطيه نوعا من المهابة. ينجذب نحو المزيد من المعلومات واسعة الاطلاع. يبحث عن كل عمل ينشر ذكره الطيب في محيطه. حذر جدا من الإسراف والتبذير. صفات حاملة هذا الاسم: إنسانة صريحة وتحب الوضوح في تعاملاتها مع الآخرين، جميلة في شخصيتها وأنيقة في تصرفاتها مما يجعلها مهذبة ولبقة في كلامها، تثق بالآخرين سريعا وقد تخلط بين محبيها وأعدائها، مرحة ومحبوبة وتحب الحياة وتبني صداقات كثيرة، غيورة جدا على من تحب وواضحة جدا في مشاعرها. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم تسبيح؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.